ابني ما بقاش يحترمني. والكارثه تقليد الصغيرين الكبار. ازاي توقفي العدوى قبل ما البيت ينهار؟ قبل ما البيت ينهار. قبل ما البيت ينهار. الحركه دي بقى هترجع لك هيبتك. لو ابنك صوته عالي عليكي اوعي ترديه، شوفي السر اللي هيهديه فورا. انا عارفه ان انت حاسه بالاهانه، ابنك بيعلي صوته عليكي وبيرد عليكي كلمه بكلمه. ده ردي على مشكله جاتني بتقول ابني المراهق قليل ادب وللاسف اخواته الصغيرين بيقلدوه. اعمل ايه؟ النهارده هقول لك ازاي ترجعي المملكه بتاعتك وتوقفي المهزله دي فورا. الفيديو ده ليكي ولكل ام بتمر بنفس الوجع. ركزي معايا لاخر الفيديو والعقده دي هتتحل للابد. اسمعيني كويس، العيب مش فيهم، العيب في رد فعلك. وللاسف تحسي ان مملكتك بتنهار. رد فعلك اللي خلاهم يفتكروا ان ده عادي. اول حاجه ابنك المراهق لما بيعلي صوته عليكي هو كده مش بيهينك انت، هو بيعمل لنفسه اختبار قوه، مش بيقل ادبه عليكي. لو رديتي بزعيق زيه انت نزلتي لمستواه وبقيتي الند بالند، ضيعتي هيبتك. ايه الحل؟ قاعده الصمت المزلزل. يعني ايه؟ لما ابنك يغلط بصي في عينه 5 ثواني من غير ولا كلمه، وبعدين لفي ظهرك وامشي. صدقيني السكوت ده بيخوفه اكتر من 100 قلم، لان هو مش عارف انت بتفكري في ايه، وبدل ما الصغيرين بيدافعوا عنك بيقلدوه. قبل ما تتعصبي لازم تفهمي ده اعلان استقلال، بس اعلان استقلال فاشل، وانت اللي في ايدك تخليه ينجح او يقلب بكارثه. مراهق بيمر بمرحله اسمها اثبات الذات، عايز يحس انه كبر. اول طريقه بيعرف يعبر بيها يرفض اي حاجه، يعند معاكي. طب ليه صوته بيعلى؟ لان هو فاكر ان الصوت العالي هو القوه. طب ليه الصغيرين بيقلدوه؟ هم فاكرين ان هو البطل، هم فاكرين ان اخوهم الكبير قوي وكبر وبقى قدر يقف قدام سلطه ماما، فعايزين يجربوا هم كمان يحسوا بنفس الشعور. دلوقتي ازاي نتعامل؟ ركزي معايا في اللي هقولهولك. اول ما يغلط عدي ل5 وانت باصه في عينه، نظره حزم مش غضب. الصمت ده بقى بيسحب الطاقه الهجوميه بتاعته خالص. قولي جمله واحده بس: انا مش هسمح بالاسلوب ده في بيتي، ولما تهدى وتعرف تتكلم بادب ابقى تعالى كلمني، امشي فورا من قدامي. ليه بقى؟ لانك لو كملتي خناق انت كده تديله الوقود اللي هو عايزه، عشان بقى يكمل العرض قدام اخواته بقى ويتمنظر قدام اخواته بالقوه اللي هو فيها. لازم عليكي ان انت تجردي السلاح. تجريد السلاح يعني ايه؟ السلاح هنا هو الخدمات. مفيش نت، مفيش خروج، مفيش الاكله اللي بتحبها، مش بالزعيق، كله بالهداوه. واللي انت عايزاه هيحصل. قولي له انا بقدم خدماتي للي يحترمني، لما الاحترام يرجع خدماتك هترجع. احمي الصغيرين من العدوى ازاي؟ نيجي بقى للمصيبه الكبرى وان اخواته بيقلدوه. هما فاكرين ان هي دي شطاره. هنا بقى مطلوب منك انت لازم تفرقي ما بين الغلط والقدوه. فوري لازم يحصل. اول ما الصغير يقلده افصليه تماما، خديه في اوضه تانية وقولي له اخوك غلطان ومحروم، لو عملت زيه هتتحرم من كذا وكذا وكذا. اوعي تعاتبي الكبير قدام الصغير ولا الصغير قدام الكبير. الاحترام بيتبني في الغرف المغلقه،